يصبح الخير، يصبح الفل، عسلامة البنات، اش احوالكم؟ اش عاملين؟ جيتكم اليوم بفيديو قصير. حبيت نوريكم مشترياتي اللي فرحانة بها برشا برشا مع عزيزه. البنات، نبداو باول article اللي هو هذا البيركس هذا اللي بالغطاء نتاعو، محلاه على الاخر. شوفوا البنات، محلاه رزين ومتين، وفيه هذا يلي الغلاق نتاعو البلاستيك هكا ويتحلوا منا ومنا، تغطي بيهم هكا facile باش يتحل. وفيه joint من هنا البنات، حبيت نوريكم فيه joint هذايا اللي من هنا، محلاه على الاخر، باش يسكر لكم على الحاجة وما يخرجش الهواء وما يدخلش فيها الهواء زاده، باش ما تفسد لكمش كان في الفريجيدير ولا في ال congélateur ولا حتى البرة. معناتها عملت سليطه وتخليها البرة باش ما تفسد لكش ولا حاجة. شوفوا محلاه محلاه، وراهو ماركة Aucuisine، محلاه على الاخر، غارق فيه 2 litres et demi، فيه 2.5 لتر. هيا موجودة لهنا باش تشوفوها البنات، فيها 2.5 لتر لهنا، محلاه غارق. والله اني خذيته التشيز كيك ولا خذيته معناتها عندي، مش ما عنديش الاخرين كبار برشا، اما حبيت واحد صغرون كيف هذا، حتى شوية طاجين نتاع ليلة وكهو، محلاه عجبني، خاصة هذا الغلاق نتاعو، خاطر ما عنديش وحيد بالغلاق، قلت خلينا ناخذوا فرصة. وزيد سومو معقول على الاخر، ماهوش غالي البنات. شوفوا السوم نتاعو قداش، اللي هو 15980، 16 دينار هكا. يدخل في ال congélateur ويدخل في ال micro-ondes، وفيه garantie زاده، وهو ما made in France، معناتها مش سلعه تونسية ولا هي تركيه، حاجة باهيه ومزيانه على الاخر. فهمنا البنات؟ هذه اول مشترياتي اللي فرحانة بها برشا برشا. شوفوا معايا كيفاش محلاه مسكر منا ومنا، حتى الهواء ما يدخلوش جملة. ها ها ريتو محلاها. هذايا ال article الاول اللي خذيته. نزيدكم تاو مش نوريكم هذايا البنات، لحظة نحلو من الباك ونوريهولكم. et voilà البنات، هيا البنات ايش قولكم؟ هذا ال article الثاني يا البنات اللي هو الاطبقه اللي جايبتهم عزيزه، محلاهم زوز في البلار، وفيه هذايا ال inoxydable محلاه في ال doré، نوريهولكم بالكدا بالكدا. et voilà البنات، شوفوا محلاه، شوفوا البنه، شوفوا الزين، شوفوا المنظر، شوفوا الفيانه، شوفوا يا البنات. هذايا الصغير تجي نتاع تاي اخضر، تجي نتاع قهيوه، تجي نتاع ضيافة، للي عنده باك، للي عنده فرح، للي عنده sixième، ان شاء الله ربي يفرحكم بصغيراتكم وينجحهم لكم. للي neuvième كيف كيف، للي عنده لما، للعروسات، للمراة اللي تجهز، للمراة حتى اللي قلقت من طبقتها تحب تبدل، والله ننصحكم بهم البنات. شوفوا حتى من تالي معناتها كيفاش bien fixé، شوفوا من هنا زاده كيف كيف في الكوانات، محلاهم بالكدا بالكدا وبالساقين نتاعهم، حاجة مزيانه على الاخر، فينو فينو برشا برشا. هذوما الساقين نتاعهم. هذا الكبير يا البنات، شوفوا محلاه ما كبروا، هذا نتاع 6 personnes، مثال في العصير، في jus، في غازوز، في حلو، تحط فيه حتى salé، في اللي تحب انت، فهمتوا؟ ما شاء الله ما شاء الله يا البنات، شوفوا محلاهم. حتى باش تحطهم في الكوجينه، باش تزين بهم كوجينتك، باش تبدل ديكور، مش تعمل اي حاجة، فينو على الاخر. حتى اللي كنتي بالدليل هكا تدلل روحك الصباح، تعمل petit déj وتحط فيهم، ما شاء الله ما شاء الله. هذوما البنات راهم 49 دينار و900، حلوين على الاخر. حتى كي تحطهم هكا في شوفوا par exemple اني ابسط حاجة توا قدامي هذوكم. الارتيكلات هذوكم راني حطيتهم comme décor باش نبدلهم هكا، فتشوفوا كيفاش حتى التغيير يظهر، التغيير يظهر ما شاء الله. حتى كي تحطوهم هكا ديكور والله تبارك الله ما شاء الله. شوفوا الفيانة، شوفوا محلاهم، شوفوا ما شاء الله. والله البنات ننصحكم بهم. هاني قلت لكم للديكور تحط فيهم برفاناتك في بيت النوم، ال produits cosmétiques نتاعك في بيت النوم، تزين بهم ديكور يمشي، وزاده service تسربي فيه في عرسك، في نجاح صغيرك ما شاء الله. ان شاء الله ربي الفيديو متاعي يعجبكم، ان شاء الله ال produit اللي خديته اليوم يعجبكم. اني حبيت ننصحكم بيهم، عجبوني برشا برشا. قلت فرصة للي تزهز، للي تحب تبدل، ولا اللي عندها فرح ولا حاجة تنجم تاخذهم. والله ما شاء الله ربي يفرحكم بصغيراتكم، وان شاء الله يعجبكم الفيديو متاعي. bye bye.